ابو طلال. نعم. جايب لك حليب fresh، شغل عدل. بصب لك على هالشاي، بصب لك حليب شوي وازيد لك شاي. والله طيب، انت محترم وانا ادري قلبك نظيف علي. حاضر حاضر يا ابو طلال. زين، قايم من الصبح خليفه، رايح الوفره، جايب الحليب وياي. يستاهل يستاهل. والله انه والله عزيز على قلبك كنا ابو طلال، ها؟ يستاهل ابو طلال، يستاهل. يابا، صدق حليب. بالعافيه. الله يعافيك. بالعافية يا ابو طلال. والله انا ادري انك قلبك على قلبي. بالعافيه، تستاهل. وشوف، وما جبت الا حقي انا وقاعد. زين، انت تدري. إيه، ادري شلون. إيه. انا ما ادري. خالي، هاك. اشرب أبو. هذا الحليب تقدر تشربه شي ساده من غير شاي. ايه. والله خالي. خالي. الحين حليب العنز اقوى من حليب الناقه؟ اقوى. ليش؟ فوايده قبل طيبة. هذا فوايده احسن من فوايد حليب ناقه. والله خالي. والله العظيم. خالي، بس تحبه خليفة انت، ها؟ تحبه؟ والله احبه وخليفة من قلبه. شلون تكفى الحليب؟ والله العظيم خالي، وربك هذا لو تبني بعد واحد اكبر من البطل هذا اشربه. ما اتوقع. والله العظيم. والله ما اتوقع. والله اشرب. والله ما اتوقع. افا عليك خالي. اقول لك والله ما اتوقع. انا اعرف حق الاشياء. انا اعرف اكثر منك، انا اشوف شيء انت ما تشوفه. خالي، يرحم والديك. انا اشوف شيء انت ما تشوفه، انا اشوف شيء انت ما تشوفه يا بني ادم. شنو قاعد تقولي؟ لغز انت شنو؟ بين اللبن والحليب، انت بس قولي شنو الفرق؟ ماكو فرق بينهم. ليش ماكو فرق؟ يحطونه بصميل والحليب. ايه. لا، الحليب اللي بيدك هذا، شفته؟ شفت الحليب هذا اللي بيدك؟ هذا الحليب شنو الفرق بينه؟ شنو الفرق بينه وبين شو اسمه؟ انا شفت شيء غريب. بين اللبن والحليب شنو الفرق؟ ماكو فرق. انت بس قول لي. لا لا، خليني افر انا حطاله، شنو هذا؟ حليب حليب شنو؟ ادري، ده بس سؤال واحد، شنو الفرق بينه؟ خالي، ماكو فرق بين الحليب، حليب هذاك حليب powder وهذا حليب سائل. لا ادري، انت okay، خليني اقول لك شنو الفرق بين حليب العنز والناقة؟ ما شفت شيء. خالي، شوف شيء. ما شفت شيء يبا، ما شفت شيء. انا اول مرة اشوف خروف ابيض. مو خروف ابيض. مو خروف. خنزير. هذا جردي، هذا مو خنزير. خنزير. يا ابو خليفه، والله العظيم عيب جدي عليك. هذا والله مو جايب لي حليب خنزير. هذا يبي حليب هاي خنزير. يسوي الانسان جنس هذا، والله العظيم انا ما جرب الجنس انا ولا ودي وين عند الناس. طول بالك انت، طول بالك، ايش فيك؟ عيب يبا، والله العظيم عيب، جايب لنا حليب خنزير. فيك انت زعلان؟ خالي، هاي من وين جايبينه؟ والله اذا شربته تصير جنس، ايش فيك انت؟ شنو تصير جنس؟ والله يصير من هذيل وي شلونك وينك ما تبين؟